سلام، مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديده اللي نجبد لكم واحد الكيكه ديال الطنجره كتوجد زربه وكتجي زوينه وخفيفه بزاف. هنا انا استعملت هاد الطنجره صغيره، نتوما تقدروا تستعملوا الطنجره كبيره. انا ما بغيتش كيكه كبيره، يعني هنا غندير غير بحال نص المقادير. هنا غنبداو عندي هنايا جوج ديال البيضات، وعندي قشور ديال حامضه كبيره والعصير ديالها، العصير ديال الحامضه، ونص كاس الحليب، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال سنيده، والفورص عندنا ميزاننا نبقاو نزيدو غير حيت كل واحد والقياس ديال البيض قداش. هنايا عندنا فاني وحده وجوج خمارات، السوا ديال 8 غرام ولا 7 غرام اللي عندك. غنخدموا هنايا جوج بيضات. انا كيف قلت لكم الا بغيتو تخرجوا الحجم عائلي، يعني تخرج لكم كيكه كبيره، غديري 4 البيضات وكاس من الحاجه، يعني كاس الحليب، كاس سنيده، كاس زيت، والحامضه تقدري تخلي غير وحده، والخمارات غديري 4 ولا 3، وفاني وحده، والفورص راه عينك ميزانك. انا غير بغيت يعني بغيت غير كيكه صغيره، داكشي علاش درت نص المقادير وقلت نبارطاجيها معكم حيت هاد الكيكه كتجي زوينه ديال الطنجره، كتجي خفيفه بزاف، نقدر نقول لك احسن من ديال الفران، وما كتاخذش وقت بزاف. الطياب غير هي كتبغي يعني تنقصي على العافيه، بحال يعني تكون العافيه ضعيفه. هنا زدت نص كاس ديال سنيده، وغنزيد فاني. المهم هاد لي زيتاب الاولين كيبغيو يتخدموا مزيان باش تطلع كيكه شويه. جوج بيضات، درنا نص كاس ديال سنيده وزدت فاني. غنخدموهم مزيان حتى يطلع هذاك البيض مزيان. وغنسقيو هاد الكيكه بواحد السيرو ديال الحامض نيت وديال وغنديرو كريمه ديال الحامض. هادوك الحامضه اللي عصرتي منها عصير الحامض وحيدتي منها القشور ما ترميهاش حيت غنصايبو بها سيرو. هنا زدت نص كاس ديال الزيت، حتى هو غنخدمو مع سنيده ومع البيض والفاني اللي ديجا درناه في الاول. كيف قلت لك هذاك الحامضه اللي عصرتي منها العصير وحيدتي منها القشور ما ترميهاش، حيت هذاك القشور ديالها اللي بقى وهما باش غنصايبو السيرو، هما باش غنصايبو الكريمه. يعني حامضه وحده غتصايبي بها الكيكه وتصايبي بها الكريمه وتصايبي بها السيرو. صافي هنا غنزيد القشور ديال الحامض، نص كاس ديال الحليب، حليب عادي يعني ماشي دافي وماشي بارد، يعني غتخرجيه قبل واحد شويه من الثلاجه قبل ما تخدمي به. هو البيض هذه معروفه ديال الكيكه، يعني قبل ما تخدمي بهم كتخرجيهم. هنا الحامضه معصوره او عصير ديال الحامض. صافي هذه هي ليطاب الاخرى ديال التطراب، يعني صافي خدمنا كلشي مزيان. في هنا بقى لنا خماره والدقيق، غنخويو الخمارات بجوج والدقيق نبقاو نزيدو شويه بشويه، عيننا ميزاننا، حيت كل واحد والحجم ديال البيض اللي كيدير في كيكه. يقدروا يكونوا الجوج بيضات اللي غديري في كيكه يكونوا كبار، يقدروا يكونوا صغار. يعني الدقيق تبقاي تزيدي شويه بشويه حتى تشوفي الخليط ديال الكيكه بدا يتقل واحد شويه. صافي هنا زدت جوج خمارات. بالنسبه للخمارات قلت لكم اللي عندها 7 غرام ولا 8 غرام ديرهم، يعني ماشي مشكل. صافي نخدموا داك الدقيق مزيان، ونكونوا ديجا وجدنا الطنجره اللي غنديروا فيها، ندهنوها بالزبده ونرشوا عليها الدقيق ونوجدوها بما حنا صايبنا الخليط. صافي انا غنكمل فحال هكا، دوزوا معايا باش تشوفوا معايا كيفاش غنديروها في الطنجره.
هنا وجدت طنجرة فيها درت فيها الزبده، دهنتها مزيان بالزبده والدقيق، بحال غتدخلي المول ديال هاد ديال الكيكه الفران نفس الطريقه. صافي هنا نخويو هاد الخليط وغنديروه على عافيه مهيله وغنخليوه لمده ديال 30 دقيقه، ومره مره غنبقاو نشوفو من الجناب بلا ما نفتحوا عليها الغلاقه، غير من الجناب نشوفوها واش تحمرات. تبان لك تحمرات ونشفات العجينه من الفوق، يعني ما بقاتش العجينه كتبان لك خضره من الفوق، ديك الساعه تقدري تقلبيها. هنا كيف كتشوفوا انا نحاول نقاد العجينه ونجيبوا الغلاقه، وهذاك العين اللي عندنا في الغلاقه غنحاولوا نسدوها باش ما يخرج لنا النفس، يعني بحال الكوكوط ملي كديري لها الصفاره. هنا غناخذوا هذاك الورق ديال الخمارانيت وغنقادو منه واحد الطريف صغيور ديال الورق، وهو باش غنسدو ديك العين باش ما تخرجش النفس. كيف كتشوفوا بحال هاد الطريف صغيور نحاولوا نسدوها مزيان. كتشوفوا هنا سديناها مزيان، وغتشوفوا معايا القياس ديال دابا غتشوفوا معايا كيفاش القياس ديال البوطه خاصو يكون. هنا درت انا فوق البوطه وجيت نوريكم القياس قداش. نشوفوا هنايا راه ما كتبانش، انا غنجهد عليها باش تشوفوا الفرق. شوفوا هنا القياس يعني ناقصه بزاف، ونخليوها لمده ديال 30 دقيقه ونبقاو نطلعوا عليها مره مره. غدوزوا معايا باش نصايبوا السيرو. هنا جينا باش نصايبوا السيرو ديال الحامض اللي غنسقيو به كيكه من بعد ما طيب. شوفوا كيكه راه بدات كطلع. هنا السيرو ديالنا غنحتاجو فيه 2 كيسان ديال الماء، يعني 2 كيسان ديال العنبه ديال الماء. غنزيدو عليهم ساشي ديال الفاني، ساشي وحده ديال الفاني، و2 معالق ديال سنيده، 2 معالق ديال سنيده. وهذيك الحامضه اللي قلت لكم ما ترميوش هي باش غنديروا السيرو، يعني نقسموها 4 طروف ونلوحوها. صافي ونخليو هاد السيرو يغلي مزيان، تيبقى القياس تقريبا ديال كاس ونص. يبقى القياس ديال كاس ونص، حنا درنا 2 كيسان ديال الماء، هنا غيبقى القياس ديال كاس ونص. ونرجعوا باش نشوفوا شنو غنديروا بهم. بعد ما طيب السيرو اللي كان هنايا بقى غير كاس ونص كيف قلت لكم، غناخذوا هذا الكاس غنحتفظوا به هو باش غنسقيو كيكه، يعني غنخليوه يبرد حيت كيكه غتكون سخونه. وهنايا غناخذوا هذاك نص كاس اللي بقى لينا ديال السيرو وغنخويوه في الطنجره هو باش غنصايبوا الكريمه، وغنزيدوا عليه نص كاس ديال الحليب، وغنزيدوا صفار ديال البيضه وحده، صفار ديال البيضه وحده. وغنزيدوا معلقه ونص ديال سنيده، معلقه ونص ديال سنيده، ونص معلقه ديال الفورص، نص معلقه ديال الدقيق. صافي غنخلطوا هادشي بارد بحال هكا، بارد يعني ما تشعليش عليه البوطه، حيت الا شعلتي عليه الدقيق يتكور لك. غتخلطي هادشي بارد بحال هكا قبل ما تشعلي عليه. تيبان لك ما بقاوش هذاك الدقيق، ما بقاش كيبان هو البيض والخليط. شوفوا هنايا كيكه بدات كطلع، مره مره ردوا ليها البال وشوفوا الجناب. حنا غنحل عليها حيت بدات قريبه كطيب. شوفوا الجناب راه بداو كيتحمروا وخاصها تنشف من الفوق، والعافيه ديما تبقى ناقصه. هنا نرجعوا باش نكملوا التخلاط ديال الكريمه. صافي هنايا غنشعل عليها من بعد ما حركتها مزيان بارده، يعني قبل ما تشعلي عليها خاصها تكون مخلطه مزيان. صافي هنا غنشعلوا عليها وما يعني ما نوقفوش من التحريك، نبقاو نحركوا مزيان باش هذاك الفورص داكشي ما يتكورش لينا. نبقاو نحركوا راه دغيا كتوجد. وهنا بعد ما وجدات لينا كي كتشوفوا بحال هكا كتولي، يعني كتختار واحد شويه وحتى اللون ديالها كيولي صفر. صافي هذه غنحتفظوا بها كيف كتشوفوا، نحتفظوا بها ونذوقوا بها كيكه. وغنشوف كيكه من بعد ما طابت لينا من التحت كيف كتشوفوا طابت مزيان وتحمرات من الجناب ومن الفوق وطلعت. غنعاودو نرجعوها للجهه الاخرى باش طيب من الجهه الاخرى. هنا بعد ما طابت من الجهه الاخرى كي كتشوفوا انايا
اختصرت باش ما نطولش عليكم فيديو بزاف. انتي بعد ما تشوفي هاد الطرجنه تقلبيها على جوج جناب باش على جوج جوايه باش طيب. هذا الكاس ديال الحامض اللي خلينا هو باش غنسقيوها وندوزو نشوفوا الشكل النهائي. هنا هو داو الشكل النهائي بعد ما سقيناها بالحامض ودرنا ديك الكريمه اللي صايبت معاكم. درت معاها شويه ديال الكوك وواحد الحبات ديال النوازيط كانوا عندي، وهنا قطعت لكم طرف باش تشوفوا كيف جات من الداخل، كتجي معلكه وزوينه. كنتمنى تعجبكم وصفه اليوم. نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. باي باي.